حلوة شلون، بس انت وازن نفسك. هم الله انتبه وياي، لا تكلم، احنا ترى اقسم بالله ابيع. انت بس على كيفك. شنو هاي يا ولد؟ والله بابا قال ما اشتري لكم موطور اذا ما تتعلمون على السياقه. زين بابا، احنا شلون نتعلم وما عندنا موطور؟ ما لقينا بس هذا الحل. اقسم لك بالله انا تعلمت، صرت full، صرت جاكي، بس بقى هذا النكبة خال ما ينتبه، كالوحدي السيارة بطيء. يلا حمود، هذا brake وهذا السكليتر، شوية شويه، مو تروس وتطير وتنقلب. ترى هاي مو لعبه، الموتور شتاف صاحبه، وماما حلفتنا ما نمشي سرعة ولازم ما نخون الامانه. تعال سوق، بس انتبهت، تعلمت، يلا سوق. يقول تعلمت. يا ولد ارفع الستانم وراح تقوم. يابا والله اقول بابا، ترى بابا حمودي ما ينتبه والسعابه بطيء ويقلبنا، اخليه يحرك الصعده سهلة.